ها يا خواتاتي، خبز تونس ولا البسبوسه. شوفوا هنايا، هنا ما عنديش la vanille، درت قشور تاع الليم حوالي مغرف صغيرة معمره، و la vanille نص مغرف صغيرة وديروها. ودرت هنا غادي ندير عبر السكر، ها هو عبر السكر، ها عبر السكر. ودرك هذا الكاس نعمره بالبيض، عبر بيض. وها شوف، شوف درت عبر noix de coco وعبر قوقاو نفس العبار. ودرت عبر خبز، هذا عبر خبز ووحده خمارة تاع الكاطو. هيا دوك راني غادي ندير البيض نعمر في الكاس، نعبر ونخلط مع السكر هي ونزيد المواد اللي باقية. ها شوفوا خواتاتي، رفد لي 4 تاع البيضات، بصح البيض كبير يكون صغير تجي 5. هاش راني غادي نخلطه مليح مليح مع السكر هي ونزيد المواد. ايوا ونسيتكم عبر الزيت. ها شوفوا خواتاتي، ها درت عبر الزيت. ها شوف، ها شوفوا خواتاتي، ها شوف مليح. لكن عندكم الخلاط، بالخلاط غاية. انا هذا ما درتهاش خاطرش هذه شوية هاوده. ها شوف، شوف هي دروك راني غادي ندير، ها شوف غادي ندير noix de coco وندير القوقعة. ها شوف عبر عبر. ها شوف، ها شوف، ها القرصه تاع الملح ما درتش، الخبز راه فيه الغمع، راه فيه الملح. ها شوف وحده خمارة. ها شوف، ها يا خواتاتي شوفوا، ها شوف، شوف، ها هادي دوك ان شاء الله راني غادا نديرها في الصينية اللي تجي على حسابها، ايا ونديرها طيب. شوف ها نوريها لخواتاتي. خواتاتي ها شوف درتها في الطاجين، ها طاجين صغير درتها فيه وندفعها للفوق للكوشه، وان شاء الله كي توجد نوريها. هي وجدت. ها شوف هنايا علاش تقبتها، شوف انا راها طايبه ولا، وهاي الشاربه بردت، عادة تبرد على خاطرها خير. انا درتها في ال congélateur بردت. ها شوف بسم الله، ها شوف، شوف ها طابو كاع كبيتها. ها شوف، شوف ها هي، يا وندخلها للكوشه، يا وانتم عينكم ميزانكم. ها هي شربت، ماشي زعما اللي ندخلها 5 دقائق ونعاود نخرجها. ها شوف، ها شوف ها هي راها تعوم. شوف دوك تشرب، وكي تشرب ان شاء الله ندريها بالفوق من noix de coco، فيها noix de coco والقوقه والحقه مليحة مع لاتاي مع ان شاء الله تاكلوها بالصحة. اللي ديرها ودير النية وديرها ان شاء الله تاكلوها بالصحة والراحة ان شاء الله. واللي يدخلوا عندي جدد القناة تاعي مرحبا فيهم، واللي راهم معايا وعجبوهم هادو اللي راني نشارك معاهم الله يعطيهم الصحة. ها شوفوا شربت، ها شوف، ها هيا راني نهضر. ها شوف، ها شوف، شوف بقى غير شوية، شوفوا شحال بقى. ها هذا اللي بقى، شوفوا كانت معمره. ها خاطرش الخبز والقوقاو كلشي شاربه. ها ايا وان شاء الله كي نحطها نوريها لخواتاتي. شوفوا ها هي شربت، وهذه هكا شوية دايرة كي البابا مش عارف هاد هاش، ونديروها ان شاء الله وجربوها وجات لكم البنه ما شاء الله. هاش ها هي، وان شاء الله ديروها وتعجبكم وصحة فطوركم، وعقبال مرة اخرى ان شاء الله.